اهلا بيكم، تحياتي ليكم، يا رب تكونوا بخير وبصحه وسعاده. فيديو جديد بنعمله من امريكا انا والبرنس عبد الرحمن. عايزين النهارده نشارك مع بعضينا ونتكلم مع بعضينا بشكل مفتوح على الحياه في امريكا، وعايز اعرف وجهه نظر السن ده بيفكر ازاي. واحكوا معايا لعل وعسى نوصل لمرحله كويسه مع بعض. احنا بنجادل دايما مع بعض او نتكلم انا وهو مع بعض في حاجات كتير قوي. انا هسيبه يتكلم معاكم ويتعرف على يعرفكم على نفسه وانتوا كمان هنطرح اسئله مع بعضينا، وانتوا كمان قولوا رايكم فيها ايه. بس اكتبوا لي في الكومنتس اللي انتوا شايفين من وجهه نظركم ايه. الجيل ده جيل مختلف عننا. الجيل ده بيتصرف بشكل غيرنا. الجيل ده عنده حاجات جديدة احنا لسه ما نعرفش عنها حاجة او ما تعرفناش عليها بشكل كافي. فانا عايزكم انتوا تتفاعلوا معانا على الفيديو ده وتقولوا رأيكم ايه. الاول عرفنا عبد الرحمن. انا عبد الرحمن، وانا جاي النهارده اتكلم ليه انت ممكن ما تروحش الجامعه. دي طبعا من وجهة نظري انا، وانا اكيد جايب الكلام ده مش من دماغي يعني، وبحثت على الكلام ده. طيب عبد الرحمن له وجهة نظر، بيقول له انت ليه تروح اصلا الجامعة؟ يعني انت ممكن اصلا تبقى غني وتبقى بشكل مادي كويس ومعاك فلوس وعايش كويس، ومش محتاج جامعة. يعني اللي لازمتها ايه الجامعة؟ تضييع وقت وفلوس ومجهود ومذاكرة وإرهاق وتكبر في السن وموال. بس أنا ممكن أعمل فلوس وأنا لسه سن صغير. طب قول لي يعني إيه اللي أصلا خلاك أصلا تقول، أو إيه اللي أنت شفته كنماذج من الناس، نوع معين من الناس يعني بي آه، نجحوا في حياتهم وعملوا فلوس بقوا حاجة كويسة أوي في المجتمع من غير شهادات. اقول لك يا كذا حد يعني. آه في ناس كتير قوي، ناس كتير قوي يعني ما كملوش دراستهم. في ناس ما خلصت الهاي سكول، خلصت الثانوية، وما راحتش الجامعة خالص. وفي ناس راحت الجامعة، قعدت نص سنة سنتين، وكان المفروض يكملوا 4 5 6 سنين، بس ما كملوش ومشوا. مثلا صاحب شركة مايكروسوفت ده ما فضل نص سنة بس، وبعديها مشي من المدرسة. وناس كتير أوي يعني، صاحب فيسبوك، صاحب ابل، شركة ابل، كل الناس دي ما كملتش دراسهم في الجامعة ومشيوا. يعني انت وجهة نظرك ان الناس الكبيرة ديت اللي هم نجحوا جامد قوي وعملوا فلوس كتير قوي وحياتهم مستقرة، دولت ما اصلا ما نجحوش في دراسيا، لكن نجحوا في او ما كملوش اصلا. بس هل انت اصلا مش عايز تكمل عشان انت مش حابب، ولا بتقول مضيعة للوقت؟ هو مضيعة الوقت، لأن الجامعة بتجيب دراسة لنوع معين بس من الناس يعني. لو الدراسة دي اشتغلت لناس معينة، مش هيشتغل لكل الناس، صح كده؟ وجهة نظرك انت، انا بحترم وجهة نظرك. فاللي انا بقوله يعني ان مش كل الدراسة، كل الانواع اللي احنا بنتعلمه ده هيشتغل مع كل الناس. في انواع تانية محتاجين يتعلموا حاجات تانية. طيب انا هحكي لكم ده وجهة نظري انا، وهو كمان بيسمعني، وانتوا كمان تتفاعلوا مع اللي هو قاله او اللي انا بقوله. يعني شوف وجهة نظر تمشي ازاي. عبد الرحمن من النوع اللي بيقعد على السوشيال ميديا كتير. يعني مش كتير، هو بيحب السوشيال ميديا وحاجات معينة، يعني مش كل السوشيال ميديا. والمشكلة ديت مضايقاني انا شخصيا، وعندي مشكلة معاه فيها. دايما اتكلم معاه، يا ابني ما تقعدش كتير على التليفون، يا ابني ما ركز معانا هنا. حتى لو قاعد تقعد تتفرج على التلفزيون عادي، فده يبقى صحي وافضل. يعني عشان العقل، يعني هو ما بيسمعش الكلام في الموضوع ده شويه، يعني شويه يزوغ مني كده ويطلع على اوضته ويقفل على نفسه، وعايز يعني هو سن كده ايه في يعني اطوار وتصرفات الاباء دايما ما بيحبوهاش. كان انا بحاول بقدر الامكان ان انا ما اكونش يعني عنيف معاه. انا بطبعي ان انا عصبي شويه، فمش عايز ابقى عصبي عليه في النقطه دي عشان ما اخسروش يعني. المهم، هو وجهة نظره انك انت هتروح المجامعة هتضيع وقتك، ما انت ممكن تبقى تشتغل اي شغلانة، مش محتاج انك انت تاخد شهادة. طب ايه اي شغلانة دي؟ وجهة نظري انا ان اي شغلانة ديت هتعمل زي اللي جاي من دولة تانية، زي حالاتي كده، وما معوش مثلا شهادات كبيرة معتمدة في امريكا،
او معاه شهادات معتمده بره لكن مش معتمده في امريكا، فبالتالي بيقبل اي شغلانه. ومع ذلك الفرق في العقل هنا ما بيني وما بين واحد مش متعلم اصلا كبير. البني ادم اللي عقله كبير ده نتيجه ان هو درس كتير. وبين الدراسه مش الف وب وت وس، الدراسه مش حسابات، الدراسة بتتعلم فيها ازاي تتكلم، ازاي تدير حياتك، ازاي تعمل مانجمنت لكل حاجة حوالين منك، ازاي حتى تتعامل مع الآخرين. الدراسة مش بس انك انت تحسب واحد واحد تساوي اتنين، او تاخد حاجة كيميائية او حاجة فيزيائية، انت ممكن ما تحتاجش ده في حياتك العملية. لكن انت كل انك بتروح وتنتظم في المدرسه وتقعد في كلاس ومدرسه تقعد تكلمك بصفه عامه عن ازاي تتصرف في تصرفات خاصه في حياتك، او ازاي تتصرف في مواقف تفيد بيها الاخرين، بتتعلم ازاي لما تغلط وحد يصحح لك غلطك في تصرف، في كلام، في صوت عالي، في يعني ايا كان. مش عندي موضوع معين بتكلم فيه، لكن انت حياتك في التعليم بيضيف لك حاجات كتير قوي. التعليم، الفرق ما بين التعليم والكلام ده لعبد الرحمن وليكم انتوا كمان، الفرق في التعليم لو انت معاك مثلا جامعة مثلا لها علاقة بالبيزنس، وهنا البيزنس والادمنستريشن موجود هنا في الكوليج او في الجامعة، انت ممكن تصرف 50,000 دولار في جامعة زي كده في السنة، او في الجامعة او ال4 سنين بتوع الجامعة، وتخسر 4 سنين من عمرك، و50,000 دولار، وبعدين تتخرج تفتح بيزنس او تشتغل في البيزنس والادمنستريشنز. فبالتالي انت الخبرة اللي خدتها في الجامعة هتطبقها. انا بقول له لما فكرت انا افتح بيزنس او انا عايز افتح بيزنس، انا مش دارس بيزنس. ايه الفرق ما بين واحد وواحد دارس بيزنس؟ انا بقول ان انا لما يجي يقول لي اعمل دراسة جدوى، انا ما اعرفش يعني ايه دراسة جدوى. لما يقول لواحد دارس اعمل دراسة جدوى، يعمل دراسة جدوى وهو فاهم هو بيعمل ايه، بيعرف الانكم كام، المصاريف كام، العمالة كام، هيصرف قد ايه، هيجيب بكام، المساحة بتاعت المكان قد ايه، البيزنس تكلف كله على بعضه قد ايه، الانتاج كام، هيغطي مش هيغطي، انا محتاج راس مال معايا قد ايه، انا محتاج فلوس تغطيني كام شهر عبال ما يجي لي ارباح. الارباح ممكن تتوقع امتى؟ حتى اللوكيشن بتاع البيزنس. الناس اللي بتعمل بيزنس او دارسه بيزنس بتبقى افقه بكتير قوي. واذا كان في نموذج واحد او اتنين او 10 ناجحين كده عشان ماشيين على البركه، مش ده معناه ان دي قاعده الناس كلها تمشي عليها. الناس اللي ابني شايفهم ناجحين وكل حاجه، دولت عايشين في مجتمع ساعدهم على النظام ده بالشكل ده، وكمان هم اصلا شاطرين في مجالهم. لو هو دور في الحقيقه هتلاقي ان كلهم وقعوا وقاموا، وقعوا وقاموا، فتعلموا من اخطائهم وبدأ بيزنس بالشكل ده. وبعدين ما اعتقدش 1% بنسبة 1% ان هم ناجحين نجاح كامل من وجهة نظري انا من اول ما راحوا، الا برضه بالتعليم. لازم التعليم يضيف لهم. نسبة كبيرة جدا من الامريكان هنا حاصلين بس على الثانوية العامة للأسف، لان الكوليدج او الجامعة تكلفتها عالية، فبتصرف كتير، فيقول لك انا هصرف وهعمل، انا ممكن اشتغل اي شغلانة. وده اسوأ حاجة ممكن تعملها، لانك انت هتشتغل اي شغلانة. لما ببص اللي ما بيني وما بين واحد تاني زي مثلا خريج هندسة، دخله كام، وضعه شكله ازاي، وعايش في بيت شكله ازاي، وراكب عربية شكلها ازاي، موضوع مختلف. فما بيبقاش مقياس. بس ما ناخدش القاعدة بتاعت ان واحد بس خريج ثانوية عامة 100% ده هيبقى ناجح. ممكن واحد ما يكونش اصلا معاه تعليم خالص اساسا، ونجح في ان هو عمل قناة يوتيوب وضربت معاه، والراجل بيعرف يتكلم كويس، عنده طريقة إلقاء كويسة، ونجحت معاه وعمل فلوس. ده معناه ان هو ناجح؟ لو انتوا شايفين ان ده معناه ناجح، ردوا عليه، اكتبوا له وقولوا له، فهموه. ايه تاني عايز تقول؟ طيب انا كنت هقول يعني انت لو عايز تروح الجامعة، لو مصر انك عايز تروح الجامعة، ما في حاجات معينة في الجامعة انت لو انت عايز تشتغلها المفروض تروحها، مثلا زي دكتوراه، طب هندسة. يعني طب وهندسة. بالظبط كده. آم، حاجات تانية بس مثلا زي تصوير، بيزنس، الحاجات دي خلاص احنا ممكن نتعلمها لوحدنا. دلوقتي بقى بدل ما تدفع مثلا تروح على أمريكا، هتدفع مثلا 50,000 دولار
عشان تروح جامعة عشان تضيع 5 6 7 سنين من عمرك. مع ان انا كان ممكن مثلا تيجي هنا دلوقتي، احنا دلوقتي في العصر ده، دلوقتي انا ممكن تتعلم اي حاجة عن طريق الانترنت وبسعر اقل كتير. يعني مثلا في كورسات ب $300 بيعلموك مثلا ازاي تصور، في دولار ب 2000 $4000 يعلموك بس ازاي تعمل بيزنس وازاي تفتح بيزنس بالظبط. فحاجات كتير قوي احنا ممكن نتعلمها دلوقتي في العصر ده، مش لازم نروح الجامعة. و... وكمان الكورسات حتى لو معرفتش تجيب experience ممكن تتعلمها من الحياة، مش لازم تروح جامعة عشان تتعلم ازاي تتكلم مع الناس. انت ممكن الناس تتعلمها من الحياة. وبرضو في يعني ناس بتعلمك الكلام ده ببلاش عن طريق بس ابحث. طب هل الناس اللي علمتها دي دول مش متعلمين هما كمان؟ ما هي دي، ما هما يعني دلوقتي الناس من عصر قبلنا دلوقتي ما كانش عندهم التكنولوجيا دي. لما خلاص بقى ظهر التكنولوجيا يقدروا ينشروا العلم ده مجانا، بحيث ان هما انت مش محتاج انك تدفع $50,000 وتضيع وقت كتير من عمرك. صح. انا معاك في النقطه دي، انا معاك في النقطه دي. بس هل انت مش ممكن تحب حاجه معينه وعندك شغف فيها قوي؟ انا مثلا بحب مثلا يعني بحب التصوير قوي، بمناسبه التصوير يعني بحب التصوير قوي. ليه ما ادرسش تصوير؟ هقول لك السنه بس ثانيه واحده. الفرق ما بين دراسه التصوير او ان انا اخد كورس تصوير، ان انا هشيل كاميرا وامشي في الشارع واصور ناس واحطهم على على الفيسبوك او احطهم على اليوتيوب ايا كان واتشهر، صح؟ لكن دراسه التصوير دي ما تبقاش مساعد مخرج، مصور. هل ممكن تاخد كورس تبقى مصور سينمائي مثلا؟ اكيد لازم تخرج من جامعه او تخرج من معهد. طيب. التصوير ده له مراحل وله يعني مراحل، ليفلز كتير. انا هاخد كاميرا فخمه جدا هتساعدني ان انا اصور احسن تصوير عشان التكنولوجيا الموجوده دلوقتي كويسه. لكن المراحل دي هتاخد مرحله اولى بس في كورس، لكن بقيه المراحل لو عايز تتعلمها، لو انت عندك شغف حاجه بتحبها، ليه ما تعلمهاش من قواعدها من جذورها؟ في ناس بتدرس مزيكا ممكن تتعلم جيتار، ممكن تبقى فنان عشان اتعلمت جيتار. لكن لو درست مزيكا، نوتة بقى ودراسة ومقامات والحاجات دي كلها، مش تبقى الموضوع يفرق معاك؟ مش هتبقى بس موسيقار، لا ده تبقى موسيقار وفنان. والموسيقار يعني ممكن تلحن، يعني حاجات كتير، يعني مراحل لا كتير، صح. صح؟ يعني الدراسة هتضيف لك. انا ممكن اكون دارس طب او هندسة او محاماة ومتفوق في المجال ده، لكن عندي شغف في حاجة تانية اخد فيها كورسات هنا. اللي انا اقصد اقوله لك، لا انا بشتغل في حاجة معينة حياتي او ربنا قاسم لي ان انا اكون بشتغل في مجال معين وحبه والحمد لله تمام، بس عندي جوايا احساس ان انا نفسي ابقى محامي، ابقى حاجة كبيرة يعني في موسيقار. طب ليه ما اتعلمش موسيقار مزيكا؟ يعني ليه ما اخدش كورس مزيكا؟ هنا بقى اللي انت ممكن تعمله انك تاخد كلاسز او تنمي الموهبة اللي جواك. عشان كده انا بحاول ادور جواك على الحاجة اللي انت بتحبها واحاول انميها جواك. لو انت حابب حاجة معينة ممكن نساعدك تبقى فيها. لو انت نفسك تدرس حاجة معينة او بتطور من حاجة معينة عندك في دماغك نطورها لك، لكن يبقى عندك الكارير بتاعك، واي حاجة تانية فرعية نزود لك فيها، او تبقى الفرعية ديت هي الاساس. بمعنى افهمك اكتر شوية، يعني انا مثلا لو بحب المزيكا بس انا مثلا شغال دكتور، فخدت كلاس او خدت كورسات كده مزيكا عشان اعرف اعزف الحاجات اللي انا بحبها، بدأت اعزف. ممكن اعمل كده، دي طريقة، وممكن اصلا احط تركيزي كله في المزيكا، مش كده وبس، وابقى منتشر جامد جدا. للاسف يا جماعة ان في ناس كتير جدا بتطفو في المجتمعات دي، في مصر وفي هنا، بتطفو بيبقوا فنانين وما عندهمش حاجة عن الفن، ما يعرفوش حاجة عن الفن، لمجرد ان هم بس عندهم كاريزما او هم بيحبوا الحاجة الفلانية او دخلوا بالواسطة. ممكن يكونوا بيلعبوا مزيكا وهم بس عندهم واخدين كلاسز او حاجه زي كده، هم ما عندهمش فكره عن المزيكا مثلا يعني. بيغنوا، الناس اللي بتغني اللي بيستعملوا الاجهزه اللي بيحطوها على الصوت فالصوت يطلع بشكل حلو، وبيغنوا مهرجانات. طبعا مش ضد المهرجانات والحاجات دي، لكن بيغنوا واصلا صوتهم وحش ونشاز. الصيحه الموجوده دي في المجتمعات وموجوده في العالم كله مش في مصر بس،
للاسف بتدمر عقول الناس، وتخليهم يفكروا ان واحد زي حمو بيكا ولا واحد زي فلان ولا واحد زي علان بقى ملياردير بسهوله جدا، وهو معهوش اعداديه. ده صحيح، ده للاسف ده بيحصل. انا ممكن انت تركز على الحاجه اللي انت بتحبها، حاببها، وتزودها، تتعلمها من تحت قوي وتزودها عندك، هنا ممكن تتطور وتتفوق على نفسك. دلوقتي يا جماعة، خلينا نقول مثال مثلا. دلوقتي انت لعيب كورة، هل انت محتاج شهادة عشان تلعب كورة؟ هل لحظه انت لحظه. نخلص. لعيب كوره، لا، ما انا هرد على اللي انت تقوله، انا اسف ان انا بقطعك. لعيب كوره لو درست الكوره في مدارس كوره، طبعا دي اصلا حاجه يعني شغفيه، فيها مهارات. ممكن لو انت عندك بس مهارات صغيره كده، او دخلت المدرسه تنميها قوي قوي وتبقى مو صلاح في يوم من الايام. تكمل كلام. ايوه، خلينا نفهم. انت مش محتاج انك تدرس الكورة عشان تتعلم، انت بس محتاج تحفظ القوانين وتلعب. كل اللي انت محتاجه مهاراتك وتثبت نفسك. نفس الكلام مع التصوير او البيزنس، انت اثبت نفسك. وممكن مثلا انت بس متعلم تصوير مثلا كورسات. لو طلعت فعلا تصوير وفعلا بتحب التصوير، كل اللي انت محتاجه بس كاميرا حلوة، انت زاوية عدلة، تبقى مساعد طور من مخرج نفسك، مثلا، طور من حاجات زي نفسك. كده. انت بس محتاج النبذة، مش محتاج انك تروح تدفع مثلا فلوس كتير قوي عشان بس يقولك الحتة دي هي دي هتشتغل. انت لازم تمسك الكاميرا مقلوبة. الكلام ده كده انت ممكن تجربه مع نفسك. انت الكلام ده يعني انت ممكن بس تقعد ساعة لوحدك كده كل يوم، تجرب كل الزوايا اللي انت عايزها، كل الحاجات اللي في الكاميرا اللي انت عايزها. طيب، بصوا يا جماعه، الفيديو ده حوار بيني وبين ابني، وعايزكم انتوا تساعدوني. ساعدوني، هل هو وجهة نظر صحيحة؟ انا وجهة نظر صحيحة؟ الحوار ده نوصل لحل فيه ازاي؟ احنا الاتنين نتفق على اتفاق واحد ازاي؟ انا مش هسيب ابني الا اللي انا عايزه يعمله من الاخر، بس انا عايز هو يبقى مقتنع او حابب اللي انا بقوله عليه. للاسف الشباب اللي من سن ابني، والرسالة دي ليهم هم، والله العظيم ابوك بيتعب عشانك قوي، ابوك عايز مصلحتك. مهما كنت متخيل ان هو ضدك ورأيه غير رأيك ودقة قديمة وانا المتطور كله والجديد كله في العالم كله، الموضوع مش كده خالص. صح. الموضوع ان الاب بيحبك قوي وعايزك تكون احسن منه. احنا جينا البلد دي، وبعتبر نفسي انا اللي بيقولوا عليهم الفيرست جنريشن، يعني الجيل الاول. والجيل الاول ده لا شهادة بتنفع ولا اي حاجة بتنفع جاية من بره امريكا، بيطفح الدم وبتشتغل بدل الساعة 2 وبدل اليوم 10، وبتاخد اقل الاجور علشان تربي عيالك كويس. بتحاول تعمل المستحيل عشان توفر لعيالك افضل حياة كريمة. نصيحة مني للشباب كلها في العالم كله: خد بالك من ابوك، خد بالك من امك. لو ابوك جراله حاجة هتندم حياتك كلها. للأسف ابويا توفى وانا موجود هنا، توفى في مصر. نزلت شفته طبعا الحمد لله قبل ما يتوفى، لكن سافرت ورجعت هنا، جيت هنا امريكا وتوفى بعدها بحوالي شهر. وده كان اسوأ خبر شفته في حياتي او سمعته في حياتي عن وفاة ابوي. وحسيت ان انا لو اشتغلت عمري كله وقطعت عمري كله، والله العظيم مش هديله حقه. ابويا كان بيحبني من قلبه، رحمة الله عليه. فابوك هو كده بيحبك من قلبه. لما بيخش الاوضه ويلاقي نورها منور، مش معناه ان هو مع اخر المطاف. لما بيخش المكان بتاعك اللي انت نايم فيه ويلاقي الدنيا مكركبه وكده، عايزك تكون بني ادم نظيف. مش هتكتسب ده غير من ابوك. لما ابوك بدأ على حاجه عشان مصلحتك. عايزك تكون بني ادم محترم، عايزك تكون بني ادم مثقف، عايزك تكون في احسن المراتب، عايزك تكون احسن منه. مفيش حد في الدنيا بيحب ابنه احسن منه، او مفيش حد في الدنيا بيحب اي حد احسن منه الا ابنه. انا اغار من الدنيا كلها الا ابني.
انا ما اتحدى الدنيا كلها في حياتي كلها مع زي بقى في حد زي اخويا يبقى احسن مني، لكن ابني هو ده الوحيد اللي عايز يبقى احسن مني. ربنا يجعلكم كده اولاد صالحين لاهاليكم، ويجعل يجعلكم برين باهاليكم، ويجعل حياتكم كلها سعيده وهنا. كل عام وانتم طيبين. تحياتي ليكم. ما تنسوش تعلقوا على الفيديو دوت على قد ما تقدروا. كمان سلموا على عبد الرحمن عشان عبد الرحمن يبقى مبسوط بالتفاعل معاه. وتابعوني على التيك توك، هحط لكم في اول كومنت او في الديسكريبشن بتاع الفيديو ده التيك توك اكاونت، ممكن تتابعوني عليه. اشكركم وتحياتي لكم من امريكا، يا رب تكونوا بخير. Don't forget like and subscribe يا جماعة. بيقول لكم لايك اند سبسكرايب. like and subscribe. Yeah. السلام عليكم.